لنا شعورك انت كأم. لا راني فرحانة، راني فرحانة بزاف بزاف بوليدي وبولادنا كاع وبولاد الجزائر، والحمد لله يا ربي اللي qualifiاو وفرحونا وفرحوا الجزائر. الزوج ديالك ان شاء الله يمد اكثر من هاك، ان شاء الله يا ربي الخطرة الجاية ان شاء الله يربحوا ويفوزوا وينجح في حياته. الزوج ديالك قالنا جاتني الدمعة بعد نهاية المباراة. وانا انا الحمد لله ملي ندخل نصلي ركعات ونزيد ملي ندخل وانا رافده يديا ونقرا في القران حتى اللي يكملوا. والحمد لله يا ربي كثرت بزاف، ماني نوض في الليل ونصلي نقوم الليل الحمد لله يا ربي. وراني نصوم، صمت وراني نزيد نصوم في سبيل الله باه كاع ولادنا ينجحوا وينجح وليدي ان شاء الله ويرفع راسنا وراس راسه وراسنا وراس الجزائريين. وراح تروحي لقسنطينه باش تشوفي مباراة؟ نروح انا وين راح ولدي وان شاء الله نروح وين ما راح نلحقه، ما نستسلمش لا يجيب النتيجة ان شاء الله. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.